مساء الخير مشاهدينا في كل مكان، واهلا بكم معنا وفقرتنا الثانيه في نجوم الرياضه هذا الاسبوع، والحديث عن بطوله عالميه بتستضيفها مصر خلال شهر اغسطس الجاري، وبالتحديد في الفتره من 24 الى 27 اغسطس. هي بطوله العالم للتايكوندو للناشئين تحت 14 سنه او الكادت. هذه البطوله مشاهدينا بيشارك فيها اكثر من 44 دوله باجمالي مشاركين حوالي 1000 مشارك، ما بين لاعبين وما بين مدربين وإداريين، وأيضا أسر اللاعبين المرافقين لهؤلاء اللاعبين تحت السن. ويسعدنا أن يكون معنا للحديث عن هذه البطولة دكتور وسام الغمري مدير البطولة. دكتور وسام، مبدئيا قبل ما نرحب بيه نعرفه هو صاحب خبرة طويلة في تنظيم البطولات الكبرى، فضلا عن خبراته الفنية في اللعبة اللي بتؤهله للخروج بشكل يليق باسم مصر بتنظيم هذه البطولة. وللعلم مشاهدينا هو مدير لبطولة الأقصر الدولية للتايكوندو التي تقام كل عام. مساء الخير دكتور وسام، اهلا اهلا استاذ وليد، منورنا واهلا بيك. ربنا يكرمك يا فندم، ربنا يخليك. مبروك اسناد يعني ملف هذه البطولة حضرتك انك تكون مدير لبطولة شرم الشيخ او بطولة العالم للناشئين ان شاء الله اللي هتقام في مصر في اغسطس الجاري. هذه البطولة اللي كل الناس بتستناها، وخاصة للبراعم الناشئين الكادات تحت 14 سنة. طبعا هو شرف ليا كبير تكليف الاتحاد المصري للتايكوندو ليا ان انا امسك المهام بتاعت مدير البطوله، او بالظبط يعني مدير اللجان المنظمه للبطوله. وانا عايز اقول لحضرتك ان الاتحاد لما كلفني بالموضوع دوت كلفني الموضوع وريحني في شويه حاجات، لان اللجان اللي موجوده معانا في البطوله اللجان كلها ناس محترفين بصراحه يعني معانا الدكتور حاتم كمال، ده مدير المسابقه، ده مدير المسابقات وليس المسابقات في البطوله. الدكتور وليد الملاح ماسك لجنه التسويق، كابتن شيدو ماسك لجنه الانتقالات اللي هو كابتن محمد اسماعيل مهران، كابتن علي نور في التحكيم، استاذ عبد الحميد عثمان ماسك لجنه الماليه، مش عايز انسى حد، كابتن ناديه صبحي وكابتن وليد جوده ماسكين الفي اي بي والعلاقات العامه في البطوله، الرائد هيثم ماسك الناحيه الامنيه وعليه عامل كبير جدا في البطوله. الناس اللي مشاركين معانا في البطوله يعني كلهم محترفين. انا عايز اقول لحضرتك احنا شبه عندنا تدريب سنوي في بطولة الأقصر الدولية اللي هي اتغير اسمها السنة اللي فاتت، أو مش السنة اللي فاتت، من شهرين بالظبط بقى اسمها بطولة مصر الدولية. فاحنا كل سنة التيم دوت كل سنة بيقدم حاجة جديدة، كل سنة من أول سنة، يعني أول سنة نجحت نجاح كويس جدا، تاني سنة نجحت أكتر، تالت سنة نجحت أكتر، رابع سنة اللي احنا كنا فيها اللي هي السنة دي من شهرين الحمد لله تنظيميا الناس كلها شاهدت ان البطوله بتتطور سنه عن الاخرى. فالحمد لله مجموعه من المحترفين، وطبعا بقياده طبعا رئيس لجنه المنظمه لهذا العام اللي هو رئيس الاتحاد الدكتور محمد علي ابو زيد، ومعاه طبعا الحاج سلطان الكبير بتاعنا يعني مدير الاتحاد وعضو مجلس اداره الاتحاد اللي بيعمل لنا سبورت يعني مش عايز اقول لك يعني فوق العاده. وكابتن محمد شعبان بيعمل لنا دعم قوي جدا سواء على المستوى المحلي او على المستوى الدولي في البطوله، ومعانا الاستاذه عزه الفولي برضو عامله لنا دعم قوي جدا على المستوى الدولي في اي حاجه بنحتاجها من الاتحاد الدولي. فيعني دكتور حسن كمال رئيس اللجنه الطبيه عامل لنا تامين عالي المستوى المره دي في البطوله للعيبه والاسره، لان اللعيبه دي مش تامين داخل البطوله فقط، هو تامين من ساعه ما بينزلوا من المطار لغايه لما يرجعوا المطار، هم واسرهم والوفود اللي معاهم في كل الفنادق. والفرق ما بين البطوله ديت وبطوله مصر الدوليه ان احنا في بطوله مصر الدوليه كنا منظمين الموضوع بطريقه معينه ان كل الفرق وكل اللعيبه والمرافقين ليهم كلنا في فندق واحد، فبنتحرك من فندق الى صاله البطوله ومن صاله البطوله الى فندق. ده المره دي لا، احنا الموضوع كبير جدا، احنا مغطيين عدد كبير من الفنادق، احنا معديين 9 فنادق لغايه دلوقتي. لكن كله في اطار شرم الشيخ. كله في اطار شرم الشيخ. طبعا المسافات كلها يعني بتبقى من ربع لثلث ساعه ما بين اي مكان للتاني في شرم الشيخ، او من الفنادق للصاله او من المطار للفنادق. فالموضوع كبير شويه، الاعداد كبيره شويه، والحمد لله يعني ان احنا يعني اصنعت البطوله لمصر لان كان فيها شغل كبير جدا. جميل. نعرف المنافسين اللي كانوا مع مصر في تنظيم هذه البطوله. بطوله العالم السنه دي كان فيها منافسه كبيره جدا. تمام. في البدايه خالص احنا عملنا بطوله الاقصر، خلصنا بطوله مصر الدوليه اللي فاتت، وكان في دوله اعتذرت عن بطوله العالم ديت، ان هي يعني كان هيتم اسناد البطوله ليها واعتذرت عنها. تمام. فالاتحاد الدولي كان بيقول اللي عايز يقدم ملف الترشيح يقدم، اللي قدم الملف فعليا، وكان المفروض الملف يخلص في حوالي يعني 24 ساعه
لازم الملف يخلص عشان يتسلم للاتحاد الدولي، علشان في جلسه هتتعمل هناك هيناقشوا فيها الملفات. فكانت امريكا مجهزه الملف بتاعها بالكامل، تمام. واحنا جهزنا الملف في 24 ساعه، وفعليا اللي قام بتجهيز الملف بشكل يعني كبير جدا دكتور حاتم كمال والدكتور وليد الملاح، بتوجيهات طبعا من السيد رئيس الاتحاد والحاج احمد سلطان. انا ساعدت في الموضوع ده مساعده بسيطه يعني، لكن هم اللي قاموا بالمجهود كله وعملوا الملف وتقدم هناك. كان المفروض الدكتور محمد علي ابو زيد يروح عشان يقدم الملف، نتيجه لضيق الوقت تعذر حجز التذاكر والحاجات ديت، فكان اللي هو احمد الفولي بقى هناك يعني، وده يعني كان خير ممثل لينا. اللي هو احمد الفولي قام عرض الملف. اللي هو احمد الفولي مشاهدينا هو رئيس الاتحاد الافريقي للعبه ونائب رئيس الاتحاد الدولي، طبعا اسم مصر كبير، بيشرف مصر في طبعا. كل المحافل الدوليه الخاصه بالتايكوندو طبعا يعني. فبقول لحضرتك يعني عرض اللي هو الفولي وحده للملف خلى الملف في الاخر يحصل تصويت. احنا جميع الاصوات راحت لمصر، جميع الاصوات بالكامل راحت لمصر من الملف ومن عرض سياده اللواء يعني. حتى الناس اللي كان عندها انتقادات او يعني مشكله من ناحيه ان البطوله، هم بيسمعوا البطوله في سينا، شرم الشيخ دي فين؟ في سينا. سينا فيها احداث بيسمعوها، فاللي هو الفولي عرض ان الاحداث ديت في الدوله الفلانيه حصل كذا، في الدوله الفلانيه حصل كذا، الدوله الفلانيه حصل كذا، واحنا عندنا حصل كذا، لكن في المقابل في المنطقه اللي انتم بتتكلموا فيها ديت احنا نظمنا كاس العالم للباسكت لسه خلصان، عندنا بطوله العالم للطايره، عندنا بطوله الخماسي، لسه منظمين البطوله العربيه، عندنا كل ده حصل فيه اي حاجه امنيه ما حصلش فيه اي حاجه امنيه. مصر جاهزه وامنه، واهلا بيكم ومرحب بيكم، والناس كلها يعني الحمد لله شاركت مشاركه جيده في البطوله الحمد لله. تمام. نراجع الارقام مع بعض يا دكتور. البطوله هيشارك فيها حوالي 44 دوله من مستوى العالم حتى الان، اللي سجلوا 44 دوله، لكن لسه التسجيل مفتوح لغايه يوم 12. متوقع كام دوله ان شاء الله إجمالي؟ يعني ان شاء الله نوصل 50 دوله ان شاء الله. اجمالي عدد اللاعبين؟ اجمالي عدد اللاعبين حتى الان قريب من 400. تمام. وان شاء الله يعني هنوصل يعني برضه لان 400 450 ان شاء الله العدد اللاعبين. احنا بنضرب العدد ده تقريبا في 3 لو حسبنا الاداريين والعائلات المرافقه. لا ما تضربوش في 3 ليه؟ لان انت مش كل لاعب بيجي معاه اداري. هو الفريق مثلا بيبقى فيه مثلا قول متوسط 10 لعيبه بيبقى معاهم اداري ومدرب، لكن في اولياء امور هتيجي، وفي اولياء امور طبعا جايين مع اللعيبه، بس هم مش باينين لنا في الليست يعني. هو الاتحاد الدولي في التسجيل قايل يا اما لاعب يا اما اوفيشال، اوفيشال دوت مش موضح فيه مين ولي امر ومين مش ولي امر. فاعداد المشاركين حتى هذه اللحظه كلهم على بعضهم ان شاء الله ممكن توصل 700 800 ان شاء الله من بره مصر. الفريق المصري بيشارك بكامل قوامه؟ كامل قوامه 20 لاعب بطوله 20 لاعب 20 لاعب ذكر و20 لاعبه بالظبط، 20 ولد و20 بنت. جميل. طيب تعالى نقول للساده المشاهدين اسماء ابطالنا اللي هيشرفونا ان شاء الله في هذه البطوله المرتقبه في المنافسات البنين او الشباب: فادي مدحت، يوسف عصام، مازن عادل، ادهم طارق، مصطفى احمد، احمد حسن، علي هاشم، محمود هشام، عمر فتحي، واحمد محمود حسام بمختلف الاوزان طبعا. وفي الانسات حبيبه محمد وشهد سامي، تقى طلعت وشهد الشربيني، نادين عبد الهادي، حبيبه سعد، تقى سليمان، آية محمد محمود، سلمى عمرو، وحنين جمال عبد الله في مختلف الاوزان باذن الله. استعد ازاي ناشئين مصر لهذه البطوله يا دكتور وسام؟ في معسكرات معينه داخليه او خارجيه؟ هو طبعا الجانب الفني انا افضل ان الراجل الفني اللي مسؤول هو يتكلم عنه، لكن اقول لحضرتك الفكره اللي انا عارفها او المعلومات اللي عندي. الفريق من ساعه ما تم عمل تصفيات ليه من فتره كبيره من حوالي 6 شهور، وتم تكليف الجهاز الفني بقياده الدكتور احمد زهران كمدير فني للفريق، ومعاه الكابتن مدرب عام الكابتن محمود عبد الجواد والكابتن هشام ابو الفرح والكابتن احمد حسن. طبعا مدربين على اعلى مستوى صراحه يعني، خبراتهم كبيره جدا في المجال. نقوا اللعيبه وعملوا تجارب للمنتخب مره ومرتين وثلاثه لغايه لما وصلوا لافضل عناصر حضرتك قلت اساميهم. بنامل ان هم ان شاء الله يعني يحققوا نتائج كويسه. هم الفتره اللي جايه عندهم معسكر في كوريا، السيد رئيس الاتحاد دكتور محمد علي ابو زيد قام بالاجراءات الكامله بتاعه المعسكر. هيبقى معسكر في تركيا، متجهزين لهم هناك احتكاكات مع فرق من الفرق القويه. على فكره فرقه تركيا من الفرق اللي مشاركه في البطوله بفريق كامل برضه، يعني انت صعب جدا ان انت تلاقي فرق مشاركه بعدد كامل 20 لعيب. تركيا من ضمن الفرق اللي داخله بعدد كامل في البطوله ديت. فالاحتكاك في تركيا احتكاك في دوله من الدول المنافسه القويه. فهم هيسافروا ان شاء الله بعد بكره وهيرجعوا يوم 19 ان شاء الله قبل البطوله بحوالي 4 ايام. ربنا يوفقهم ان شاء الله. ان شاء الله. اخبار التايكوندو بشكل عام بالنسبه لمصر عالميا ايه، وخصوصا في الكاديت او في الناشئين دكتور وسام؟ احنا الكاديت او الناشئين دي ثالث بطوله العالم الثالثه للكاديت او الناشئين، واللي حصل ان اول سنه حصلنا على 3 ميداليات. كان في جهاز فني مع الفريق، كان في كابتن هاني شاكر وكابتن محمود خليل، و3 ميداليات. البطوله كانت سنتين ورا بعض، فاول مره كانت 2014
كانت في اذربيجان، تاني مره كانت في 2015. تاني مره ما حالفناش الحظ قوي، انما دلوقتي بقت البطوله كل سنتين، فدي البطوله الثالثه هتتعمل كل سنتين، يعني 2015 2017 2019. ان شاء الله شبابنا يشرفونا المره دي ان شاء الله. جميل. الرعاة بقى ده شيء مهم جدا، السبونسرز مهم في اي بطولة دولية، وخاصة يعني اذا كانت بتقام على ارض مصرية. ايه اللي قدموه من تسهيلات؟ ايه اللي وعدوكم من خلاله؟ اخبار التسهيلات اللي بتلاقوها من خلال الاقامة والاعاشة والنقل والطيران وخلافه. انا عايز اقول لحضرتك احنا اتحاد التايكوندو يعني احنا مش كوره، فاحنا كانت لنا الحمد لله ربنا كرمنا بدكتور وليد الملاح. دكتور وليد الملاح رئيس لجنه التسويق في الاتحاد المصري للتايكوندو، هو رئيس لجنه التسويق والماركتنج في البطوله. وبدا الموضوع من بطوله الاقصر، من بطوله الاقصر اللي هي بقى اسمها مصر الدوليه. الحمد لله جالنا رعاه، انا طبعا مش عارف الاسامي يعني نقولهم بشكل عام، بلاش نتكلم عنهم كانهم رعاه يعني. كانهم رعاه يعني. فالرعاه اللي ساهموا في بنك مصري من البنوك المصريه يعني، راعي معانا رئيس الاتحاد للبطوله، وفي شركه سياحه قويه جدا. انا عايز اقول لحضرتك يعني انا مش عارف مسيطره على شرم الشيخ. احنا كان لسه في دوره عاملينها للمدربين في شرم الشيخ. كل ما بيبقى في اي حاجه بتقابلنا بنناقش الناس بتوع شركه السياحه واقفين معانا وقفه قويه جدا جدا جدا. انا شخصيا بشكرهم كلهم على مجهودهم اللي عاملينه معانا، وعلى المجهودات الاداريه والماديه كمان اللي هم ضخوها علشان يحجزوا لنا الفنادق، لان احنا لازم الفرقه اللي جايه تبقى جايه ومتامن لها اماكنها اللي هتسكن فيها في شرم الشيخ. فدوت ادى الى ضخ مبالغ معينه علشان يحجزوا الفنادق ديت. وشرم الشيخ زحمه جدا، لسه راجعين من هناك، زحمه جدا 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 يعني. فالحمد لله ان هم مدعميننا هناك، وهم اللي مقدمين لنا الحركه بتاعه الترانسبورتيشن، الانتقالات الداخليه في شرم الشيخ، وبيساعدونا في حجز الطيران. زائد ان احنا الحمد لله شركه من شركات الطيران الكبرى يعني في مصر، الناقل الوطني في مصر، الناقل الوطني بتاعنا بتاع مصر يعني، هي اللي مضينا معاها عقد الرعايه امبارح، ومدينا تخفيضات بشكل جيد جدا في تيكت الطيران، التذاكر الطيران يعني. فان شاء الله كل دوت يعني يساهم معانا ان احنا نعمل شغل كويس، بالاضافه الى القناه الراعيه للتايكوندو دلوقتي اللي بتذيع من اول البطولات الدوليه وبطولات الجمهوريه. يعني التايكوندو دلوقتي احنا بقى بيتذاع لنا بطولات الجمهوريه على الهواء. فاهم قصدي؟ فدي حاجه من الحاجات نقله كبيره جدا للتايكوندو، وحاجه من الحاجات اللي نشاط التايكوندو بقت اتعرفت الناس بالتايكوندو بشكل جيد جدا. فاحنا بنشكر كل الرعاه وكل يعني الناقل الرسمي والناقل الطيران والحاجات دي كلها اللي بيساعدونا في الموضوع ده. طيب عايزين نتكلم كمان عن الاستضافه الفعليه للبطوله، هتقام في انهي ملاعب؟ اخبار مدينه الشباب والرياضه في شرم الشيخ هتستعد ازاي لاستقبال كل هذه الوفود؟ تمام. احنا الحمد لله سياده الوزير دعمنا في الفتره اللي فاتت، وان احنا الصاله اللي هتستضيف البطوله هي صاله وزاره الشباب والرياضه في المدينه الشبابيه هناك في وزاره الشباب والرياضه. والفندق بتاع مدينه الشباب والرياضه خدنا فيه عدد ضخم جدا من الغرف الحمد لله. ده هيوفر علينا تكاليف كبيره يعني في الهوستنج او الاستضافه بتاعت المتطوعين واللجان المنظمه، واحنا غالبا احنا هننزل فيه علشان المتطوعين واللجان المنظمه، عشان هو في نفس المكان اللي فيه الصاله. فتجهيزات الصاله محتاجه ان احنا نبقى قريبين منها، ما يبقاش فيه انتقالات كل شويه. فهنبقى احنا ده المكان بتاعنا الرئيسي اللي هنستخدمه احنا والمتطوعين. و تجهيزات الصاله عايز اقول لحضرتك هناك سياده اللي هو حسين رجب مدير المدينه الشبابيه هناك قايم معانا بمجهود سياده اللواء حسين فوق الوصف. يعني راجل في قمه النشاط والحيويه. انا بقول لحضرتك بيكلمني تقريبا كل يوم، بياكد عليا كل التفاصيل، محتاج اي حاجه من شرم الشيخ بشكل عام، اي حاجه تجهيزات هتيجي امتى، الساعه كام، مين هيجي يوم ايه. فيعني احنا لاقيين دعم جيد جدا الحمد لله، وبنامل في المزيد طبعا، لان خلاص البطوله جايه على الابواب. احنا صرف لنا جزء من المبلغ اللي المفروض ناخده من الوزاره يعني، وعملنا بيه شغل، وخلاص احنا فاضل على البطوله 14 يوم، اقل من 14 يوم على البطوله، على فعاليات البطوله ووجود الناس. فان شاء الله بقيه الدعم يوصل لنا علشان نوفي بيه بقيه المتطلبات اللي احنا عايزينها للبطوله. طيب زي ما شفتوا معانا حضراتكم على الشاشه دلوقتي الخبر اللي بيقول ان وزاره الشباب دعمت هذه البطوله بمبلغ وقدره 1,000,000 جنيه. هذا المبلغ مقسم كالتالي: 600,000 جنيه دعم نقدي، و400,000 جنيه تكاليف اعاشه واقامه اللي بتستضيفها مدينه الشباب والرياضه في شرم الشيخ خلال الفترة المذكورة.
دكتور وسام بصراحه كده ومن غير مجامله، مليون جنيه مبلغ كافي لدعم هذه البطوله ولا كنتوا لا هو ده مش بتستنوا؟ مبلغ، لا هو ده المبلغ الاولي اللي الوزاره دعمتنا بيه لغايه لما يبقى فيه بقيه المبالغ. بس هم فعليا طلبوا مننا ايه اللي محتاجينه دلوقتي، ايه اللي محتاجينه بعدين، ايه اللي محتاجينه بعدين. احنا قدمنا الخطه الماليه اللي احنا عايزينها في الصرف يعني، فهم ادونا اول جزء والمفروض الاجزاء الثانيه تبقى جايه قريب ان شاء الله. تمام. طيب دكتور محمد علي ابو زيد رئيس الاتحاد كان ليه مناشده كده في كل المواقع وفي كل الصحف، كان بيناشد يعني القائمين على الرياضه في مصر، القائمين على وسائل الاعلام المختلفه بدعم هذه البطوله، وكان بيطالب بان يكون يعني الرعايه رئاسيه شانها شان بطوله العالم لشباب كره السله التي استضيفت خلال الفتره الماضيه، وبيقول انه مصر يعني لازم تثبت وجودها وحضورها دوليا من خلال التأكيد على استضافة هذه البطولات، انه الامن والامان متحقق. الصدى اللي لقاه دعوة دكتور محمد علي ابو زيد في هذا الخصوص، شايف انه اتحقق ولا لسه محتاجين نعمل حاجة تانية؟ انا زي ما بقول لحضرتك احنا البطولة تكاليفها والمصروفات اللي محتاجاها البطولة كبيرة مش قليلة، ده رقم واحد. رقم اتنين العائد اللي جاي منها قوي جدا للبلد، يعني عائد سواء سياحي. احنا على طول لما بنيجي نعمل بطوله حتى يكوندو بيبقى مراعي الحته السياحيه في البطوله، ما تبقاش ان هو جاي يلعب ماتش ويمشي. فاحنا بنعمل في الاقصر، عملنا دلوقتي في شرم الشيخ، فده بيبقى هدف من البطوله ان هي تجيب عائد جيد لمصر وللبلد وطبعا للاتحاد وللاتحاد تايكوندو يعني وكده. فالمشكله الوحيده اللي كانت اسباب المناشده ديت ان احنا بنتعاقد مع شركات، تمام. وزي ما قلت لحضرتك احنا في اتحاد التايكوندو في الاول كنا شغالين بالجهود الذاتيه، دلوقتي بدانا نتعاقد مع الشركات. فاحنا لما كنا شغالين بالجهود الذاتيه المبالغ الماليه اللي بتجيلنا امتى؟ بتجيلنا قبل البطوله باسبوعين بثلاثه، بنعرف نتصرف. مشكلتنا مع الشركات ان هم بيبقوا طالبين تنظيم على مستوى اعلى، على مستوى ادق، تمام. فبيبقوا طالبين ان هم عشان هيبذلوا مجهود ويبداوا يدخلوا مقدم الدفعات الماليه اللي بيبقوا عايزينها من بدري جدا. فاهم قصدي؟ خلاص يبقى ده تاكيد الدفعات، مش زي كل ما بيحصل معانا كل مره فلوس كانت بتجي لنا احنا كاتحاد تايكوندو احنا بنقوم بيها. كانت اريح يا دكتور وسام؟ لا مش اريح، ثانيه واحده. الجهود الذاتيه ديت خلتنا كانت اريح ان احنا كنا مجهزين كل حاجه، فلوس هتيجي هنصرف عليها. لما نيجي ندخل مع شركات فعليا زي ما قلت لحضرتك من شويه، احنا كان في مثلا شركه السياحه ولا هي مسيطره على شرم الشيخ، احنا عمرنا بجهودنا الذاتيه ما كان هيبقى عندنا نفس السيطره اللي احنا شفناها ديت. فعشان نشتغل مع شركات على هذا المستوى بيبقوا طالبين مننا احنا كمان في المقابل مستوى اخر في التعاملات التنظيميه والماليه. فالتعاملات الماليه بيبقوا طالبينها من بدري جدا عشان يبداوا يعملوا لنا السبورت والدعم في التنظيم وفي الحاجات دي. جميل. طب انا باقي مع حضرتك في لقائي للاسف دقائق معدوده، وحابب اختم بالتصنيف الدولي للاتحاد الدولي للتايكوندو فيما يخص اللاعبين المصريين، وبخصوص تصنيف شهر يوليو اللي اصدره الاتحاد الدولي مؤخرا، واكد ان اللاعبين المصريين لا زالوا بيحتلوا مراكز متقدمه في هذا التصنيف بعد انتهاء منافسات بطوله العالم التي اختتمت في يونيو الماضي بمدينه موجو في كوريا الجنوبيه. فيما يخص الرجال احتل 3 مصريين المركز الثالث في التصنيف الدولي، هم سيفي عيسى في وزن 74 صاحب المركز الخامس في بطولة العالم، هداية ملاك في وزن 57 صاحبة برونزية أولمبياد ريو، ورضوى رضا في وزن 53 كيلو صاحبة المركز الخامس في بطولة العالم. أما في التصنيف الدولي الخاص بالرجال فقط فسيف عيسى في وزن 74 يحتل المركز الثالث، معاذ نبيل في وزن 54 في المركز السابع، ويوسف علي في وزن 63 في المركز التاسع. والسؤال في كل ضيف بيجي لنا يتكلم عن التايكوندو عن النجمة المصرية البرونزية هداية ملاك، طمنا عليها يا دكتور وسام وقول لنا اخبارها ايه، خاصة بعد يعني الاخفاقات اللي احنا ما كناش مستنيين انها تحصل منها بعد برونزية ريو دي جانيرو خلال السنة اللي فاتت. تمام. لا هو ما فيش اخفاقات ولا حاجة، هو يعني انا اقول لحضرتك انا هتكلم دلوقتي كمدرب من المدربين اللي كان ليهم الحظ ان هم يدربوا هداية قبل الاولمبياد. انا كنت في الجهاز الفني قبل الاولمبياد الحمد لله مع هداية. وعايز اقول لفته بس صغيره عن هدايه لما انا مسكت المنتخب مع التيم اللي موجود دلوقتي كابتن تامر صلاح والمدير الفني روسندو وكابتن اسامه سيد وجلشه، اللي حصل ان كان عندها كسر وقعدت متجبسه حوالي 3 شهور. تمام. حضرتك كان عندها كسر وانا مسكت المنتخب في يناير 2015. احنا شاركت اول مشاركه ليها بشكل بسيط جدا في بطوله الاقصر الدوليه، تمام. وبعدين بطوله العالم شهر 8 بعد الكسر 3 شهور جابت مستواها وراحت في الجائزه الكبرى وجابت اول ميداليه لمصر هي وبطلتنا سهام الصالحي في الجائزه الكبرى. بطوله الجائزه الكبرى دي اقوى بطوله قبل الاولمبياد، وكان اول مره مصر تحقق فيها ميداليات.
فجابوا ميداليتين برونز. بعديها في شهر 12 هدايه جابت ذهب في البطوله. اللي انا عايز اقوله ان هدايه كانت في مرحله وصعدت لبرونز في الجائزه الكبرى، ذهب في الجائزه الكبرى، ميداليه برونزيه في الاولمبياد. لازم اللعيب بعد كده، عارف حضرتك، لو انت شادد اللعيب هيتقطع. انت لازم تنزل معاه شويه بالحمل، وتنزل معاه باللود، وتنزل معاه بالضغط النفسي عشان يبدا يدي تاني. يبدو ان عندها شعور بالمسؤوليه كبير كمان يا دكتور. هدايه من التعليقات اللي انا كنت بكتبها في ملاحظاتي عليها في التدريبات، ان هي بتحب تعمل اي حاجه بتحدي. مفيش تحدي مش تعمل حاجه. انما احنا لازم علشان نحافظ عليها، احنا بنجهزها ل 2020. انا مش هبقى مبسوط ان انا افضل شادد وتيجي هي تقع مني لوحدها قبل البطوله. لا، ده انا لازم انزل بالحمل وانزل بالبطولات، بس ما بعدهاش قوي عن البطولات. يعني هل الصح ان هي ما تلعبش خالص البطولات، ولا تفضل محافظه على البطوله لغايه لما نبدا نطلعها تاني واحده واحده؟ وهي من اللعيبه اللي بتطلع وتستجيب بشكل قوي جدا يعني. فالناس تطمن جدا على هدايا كشخصيه وكلاعيبه وكاصرار فوق الممتازه. جميل، شكرا لك يا دكتور وسام. كان النهارده مشاهدينا فقرتنا النهارده في نجوم الرياضه دكتور وسام الغامري، مدير بطوله العام للتايكوندو للكادت تحت 14 سنه، المنتظر اقامتها ان شاء الله في شهر اغسطس الجاري في الفتره من 23 وحتى 27 اغسطس. شكرا جزيلا لوجودك معانا، ونتمنى لك التوفيق في مهمتك اللي جايه ان شاء الله، وتحدي جديد بعد بطوله الاقصر الدوليه ان شاء الله. شكرا لكم ايضا مشاهدينا على المتابعه، انتظرونا في نفس الموعد ان شاء الله الاسبوع المقبل نجوم الرياضه على المصريه. قبل دلوقتي بساعه، ومساء الخير.